السلام عليكم. اليوم غادي ندويو على الجزء الثاني ديال اكويت بليس. اللي مازال ما شاف الجزء الاول يهود الديسكريبسيون غادي يلقاه. الجزء الثاني ديالنا غادي يرجعنا لكيفاش احتبانوا الوحوش نهار الاول. كانوا الناس عايشين بخير وعلى خير والحياه كانت عاديه. اللي مشى للسوبر مارشي تقدى وغادي يدوز للتيران حيت ولدو ماركوس كان عنده واحد الماتش ديال البيسبول. العائله كانت كامله تماك. شويه غادي يبان ليهم بحال شي صاروخ في السما جاي مهود. بنادم تخلع وهربوا لديورهم. الطوموبيله ديال اللي كانت بعيده وغادي يدي بنتو ريغان معاه وخلى ماركوس وبو مع إلفين. اللي غادي يتلاقى مع واحد البوليسي وغادي يسولو شنو طاري. البوليسي قال ليه حتى حنا ما فاهمين والو. شويه هجم عليه من الوحش اللي كان في الجزء الاول اللي مشى كيجري الطوموبيل وريغان كانت مصدومه كسيره ليها باش يبعد من تماك. إلفين كانت غاديه حتى غادي يهجم عليها واحد الوحش. شويه بان لها الطوبيس جاي قاصدها وغادي ترجع بالطوموبيل لور باش ما يدخلش فيهم الطوبيس حتى غادي تدخل في واحد الطوموبيل. ليو ريغان كانوا شايفينها وهبطوا كيجريو عندها. شويه بان لهم الوحوش قدامهم ومشاو كيجريو وتخباو في واحد الريستو. واحد الشيباني كان مخلوع وكيدوي غا بوحدو اللي غادي يسد ليه فمو باش يسكت حيت الوحش كان قريب ليهم. شويه التليفون يصوني لواحد البنت ودخل الوحش وبدا كيشلق في بنادم. ليو ريغان قدروا يهربوا ولكن الوحش بقى تابعهم حتى لقاو البوليسي وغادي يتيري فيه. وهذا كان اول نهار فاش بانوا هاد الوحوش. اجي نرجعوا في خلينا القصه ديالنا في الجزء الاول. من بعد ما عرفت إلفين وريغان نقطه الضعف ديال الوحوش اللي هي الصوت ديال لاباراي، إلفين هبطات لاكاف تجيب ولها وغادي يهزوا داكشي كامل اللي خاصهم ومشاو. بقاو كيتسلتوا باش ما يديروا الصداع ولكن غتجي إلفين في واحد الفخ وطاحوا واحد القراعي وداروا الصوت. بداو كيجريو وماركوس غادي يجي في واحد الحديده غادي تقرم ليه على رجليه. بدا كيغوت حتى غادي يجي لهم واحد الوحش وغادي تطلق ريغان صوت لاباراي وغادي تيري في إلفين حتى غادي يموت. بقاو كيجريو حتى غادي تلقى لهم واحد الراجل دخلهم لواحد الهونغار وخشاهم في واحد الخزنه كانت ما كتوصل الصوت باش يريحوا فيها. وهذا الراجل كان سميتو إيميت وكان صاحب لي ايام زمان وعائلته كامله كانت ماتت بسبب الوحوش حيت ما قدرش يعاونهم. ماركوس كان داير واحد الكاسك في ودني. شويه سمع الموسيقى خدامه في الراديو وعرف باللي مازال كاينين الناس عايشين معاهم والاغنيه كانت سميتها وراء البحر. ريغان عرفت باللي هذه الاغنيه هي سميه البلاصه اللي جالسين فيها هاد الناس وقلبات في الخريطه وعرفاتهم كاينين في واحد الجزيره وراء البحر. وقالت لخوها ماركوس باللي غادي تمشي عندهم باش تعطيهم صوت لاباراي يديروه في الراديو باش هاد الوحوش يضعفوا ويولي ساهل تقتلهم. ماركوس ما بغاش يخليها تمشي ولكن خلاتهم حتى نعسوا وسلتات. إلفين طلبات إيميت يقلب لها على بنتها وغادي يوافق يمشي. ريغان بقات غاديه حتى وصلت لواحد التران دخلات كتسلت باش تهز واحد البواطه ديال الاسعافات الاوليه. مع الزاته غادي يجي لها واحد الوحش طلقات لي لاباراي ولكن ما قدرش تضربو بالسلاح. جا إيميت من اللور وتك عليه ولكن الوحوش الاخرين غادي يسمعوا الصوت ومشى إيميت وريغان لواحد المحل وتخباو فيه. في الصباح فاقت ريغان وما لقاتش لاباراي ديالها وداكشي اللي جابت معاها. عرفات باللي إيميت هزهم ليها وبدات كتبكي حتى جا إيميت وقال لها انا ما شفرت لك والو هزيت ديك لاباراي غير احتياط باش نتلاقى الوحوش. إلفين خرجت تقلب على شي قرعه ديال الاكسجين على قبل ولدها الصغير ووصات ماركوس يحديه حتى تجي. ماركوس خلاه وطلق ليه الاكسجين وتباع ولكن القرعه كانت قربات تسالي. مشى لواحد البلاصه وغادي يلقاو واحد ميت وتخلع وبدا كيجري ودار الصوت وجا ليه الوحش وغادي يتخبى ولكن ماركوس نسى يدير الفوطه في الباب وغادي تسد عليه لداخل وبدا كيقلع عليه من الاكسجين لداخل وبدا كيتناوب هو وخوه الصغير. إلفين قدرت تلقى واحد جوج قراعي ديال الاكسجين. شويه بان لها بلي الوحش لداخل وعرفاتو جا لولادها. دخلت كتجري باش تبعدو عليهم وهزات الفردي وضربات الطلقه الفوق باش يتلاها معاه وغادي تيري في واحد القرعه ديال الاكسجين وغادي تحرق الوحش ولكن الوحش ما غاديش يموت. ومن الزهر غادي تخدم الرشاشه ديال الماء وغادي تلاها مع الوحش حتى غادي تسلت وتهبط عند ولادها وحطات الفوطه باش تقدر تحل الباب. إيميت وريغان وصلوا للبور وكانوا باغيين يهزوا واحد الباركو باش يمشيو به. إيميت غادي تبان ليه واحد الدريه صغيره ومشى عندها عقدات ليه واحد القلبه في عنقو وغادي يخرجوا لهم الشفاره. واحد فيهم مشى عند ريغان باش يدي لها لاباراي ديالها. إيميت قال ريغان بالاشاره تنقص في الماء ومع نقزات إيميت مشى للشفار وربطه في واحد العمود. الوحوش جاو حيت سمعوا الصوت. إيميت هز الموس وغرزوا الشفار في رجليه حتى غادي يغوت وجا ليه الوحش ولكن إيميت تلاح في الماء وقدر إيميت ياخذ لاباراي من الراجل بل ما ينقص في الماء. وصلوا للجزيره ولقاو واحد السيد هو المسؤول على الراديو وقال لي إيميت كيفاش حتى جيتو هنا. الراجل قال ليه ملي عرفنا الوحوش ما كيعوموش هزينا الباركوات ووصلنا هنا. إيميت قال لي حنا جينا باش تحطوا لنا هذا الصوت ديال لاباراي في الراديو حيت هذا الصوت هو نقطه الضعف ديال الوحوش. شويه جا واحد الباركو وكان فيه الوحش اللي كان في البور. إيميت مشى كيجري باش يقولها لهم
ولكن الوحش بدا كيفرشخ في بنادم. هزوا الطوموبيل ومشاو للسونتر ديال الراديو، ولكن الوحش تبعهم وقدر يشد المسؤول ويقتلو. دخلت ريغان باش تحط لاباراي لايف في الراديو، ولكن في الحله ديال الباب دارت الصوت وما شافتش باللي الوحش سمع الصوت وجا وراها. ولكن ايميت غادي تلاح قدامه وغادي يضربو في رجليه. ريغان قدرت تحيد صوت الموسيقى وحطات بلاصتو الصوت ديال لاباراي. إلفين وولدها تحبسوا في الخزنه وكان الاكسجين جديد قرب يسال. إلفين بغات تحل الباب تشوف واش الوحش مشى، الساعه كان مازال وجا ليها وضربها في رجليها. ماركوس هز الراديو وطلق الصوت اللي صايبات ريغان، والوحش غادي يتزعزع وما قدرش يتحرك. وحتى الوحش اللي كان حدا ريغان قدرات تفيكسيه بالصوت اللي طلقات. غادي تهز واحد الحديده وغتضربو على راسو، وحتى ماركوس هز الفردي وتيرا فيه وغادي يسالي معاه. وهكذا قدرات ريغان والعائله ديالها يفكوا شفره هاد الوحوش وطاحوا ليهم على نقطه الضعف ديالهم. وهكذا سالات القصه ديالنا. الا كنت اول مره كتشوفني هبط اشترك معايا في قناه اليوتيوب وفعل الجرس. تسنوني في قصه جديده. السلام عليكم.